اليوم رانا غادي نروحوا نشاركوا في المغرب، غادي نشاركوا في بلد شقيق. بغيت تبغي بغيت تكره، ما على باليش بيك. نقول لك باللي بلد شقيق، بغيت تبغي بغيت تكره، ما على باليش بيك كاع. على هذيك نقول لكم انتوما اليوم هذه الحملة راكم دايرينها، والفرحه اللي فرحتوها لهزيمه الجزائر خرجتوا كاع. سبحان، الحمد لله ما ربحناش. ها الحمد لله ما ربحت. علاه نتايا كانوا مهدينك؟ نتايا كانوا مهدينك برصاص. كي الحمد لله ما ربحت وكون روحنا ال demi-finale يمكن كنا غادي. انتوما ما بغيتوش الجزائر حتى تفوت ال quart de finale. انتوما ما بغيتوش الجزائر انتوما. لا اله الا الله محمد. خرجتوا جزائريين تتكلموا باسم الجزائر، يا وجوه الذل. تفرح لبلادك تخسر، تفرح لبلادك تخسر، على جال مدر، على جال مشروع وهو تحطيم. فيقوا فيقوا فيقوا، انتوما ناس فيقوا. هذو يفرحوا لخسارة الجزائر، فرحوا، خرجوا فرحانين. بنادم باش يقول لك الحمد لله يا ربي ما فتناش في طون ما نلقاوش المغرب. ومن بعد.